خلطه وخربطه من اعلانات وكلاوات ال social media. تعالوا نشوف شو يقولون. هواي يسألوني شباب وبنات تستخدم الوجه. ماكو حد يسأل. تستخدم الوجه. تستعمل وجهك غير. هاي الخبطة مدة اسبوع 5 ايام تبين عندكم. هاي الخبطه مدة اسبوع 5 ايام تبين عندكم جراحه تجميليه. اي بشرة دهنية او جافة، شباب بنات، مو مشكلة. ترهم لاي بشره دهنية جافه، شباب بنات، فضائيين. مدة الاستخدام ايش قد ويبين بالوجه؟ مدة استخدام وش قد يبين بالوجه؟ لعد هذا قبل شوي اللي انت قلته. توصيل مجاني، السعر 15000، اذا ما تشتغل الخبطه ترجع لك فلوسك، دلل وبضمانتنا. توصيل مجاني، واذا ما تشتغل ترجع فلوسك. خلطة وصابونة وسيروم ثلاثة ب 15000، من استوردتوهن؟ بيش جبتوهن؟ ايش حاطين بيهن ب 15000؟ طبعا هسه انا بالتمرين وسويت هذا الاعلان هاي الخبطة لان خوش. انت بالتمرين هسه وسويت الاعلان. جيته وقلت له سوي لنا اعلان. وانت هم معترف انه انت اجيت هسه وانتم لا تعرفون شنو الخلطة ولا مجربيها قبل ولا مستعمليها وسويتوا. مو بس الجسم الراد له بروتين وهاي وتمرين. هسه انا بالتمرين والله بالقاعد. عمي والله مصدقيك انت بقى. الوجه هم ينراد له اعتناء وبروتين وكذا. الوجه هم يراد له بروتين وكذا، ما يدري ايش يحكي. اخذتها وما اشتغلت تقدر ترجعها. واذا اخذتها وما اشتغلت تقدر ترجعها. انا اصلا ما ادري ليش اسوي هذا الاعلان، يعني نعتب عليه من والله انا بالنسبة لي ما راح اعتب غير بس على الشعب، ابتعدوا عن هاي الخلطه، ماكو داعي اقول لكم يعني.